عندما يتعلق الأمر ببندقية فاصلة AK شرطة 47. يعلم الجميع أنه في معارك مختلفة في العالم يحبها بشدة الجنود والمسلحون من جميع أنحاء العالم، ويعرف باسم ملك الأسلحة، لكن ما لا تعرفه هو أنه في نظر المسلحين في بعض البلدان الصغيرة بما في ذلك فاصلة AK شرطة 47 هناك 3 أسلحة تسمى الكنوز الثلاثة الفقيرة، وهي AK شرطة 47 وشاحنات صغيرة تويوتا وفاصلة نوربيدي. هذه الشاحنة الصغيرة من اليابان معدل الظهور في أفلام الحرب المختلفة مرتفع للغاية نقطة يحبه المخرج. سنتحدث عن المفضل لدى المسلحين في الشرق الأوسط اليوم بالإضافة إلى فاصلة AK، فهو ليس سوى سيارته تويوتا هايلاكس بيك أب. أكبر ميزة لAK هي أنها متينة ورخيصة بغض النظر عما يتم دفنه في الماء أو رميه في الرمال أو عالق في القشرة. طالما أنه يتم تنظيفه ببساطة يمكن أن يستمر في استخدامه. السعر رخيص ومذهل أيضاً. السوق السوداء للأسلحة في الشرق الأوسط كل شيء يباع بالجنيه. المسلحون يحبون فاصلة AK. بطبيعة الحال لا يوجد سبب لرفض هايلكس، وأكبر ميزة لهذه السيارة شبيهة بAK هي متينة ورخيصة. أن تقول إنها متينة، شاحنة صغيرة عادية، جسم غير حامل قياسي مع أعمدة صلبة أمامية وخلفية، ترسل عارضة صلبة، معايرة سعة الشحن البالغة 1 طن. يمكن للمنظمة المسلحة قادرة على تحميل ما يقرب من 5 أطنان من رؤوس الدبابات فاصلة T55، ولكن يمكنها أيضاً حمل ما يقرب من 5 أطنان إضافية من الارتداد. ببساطة يمكنها حمل طن من البضائع، لكنها لم تنهر حتى بعد حمل 10 أطنان إذا أتقنت قليلاً من تكنولوجيا اللحام. ثم تضع مدفع رشاش عليه. إنه دبابة صغيرة. إذا أضيفت إليها قذائف مضادة للدبابات فإنها تصبح مدفعاً ذاتي الحركة، أي أن العربة يمكن أن تسلك الطريق الذي يمكن أن تذهب إليه. يمكنها أن تسير على الطريق الذي لا تقدر عربة على الذهاب. المهم أنها رخيصة بالفعل. تمتلك هيلوكس عدداً كبيراً من نسخات في الشرق الأوسط، حوالي $10,000 أو نحو ذلك. يمكنك شراء سيارة مهربة جديدة تماماً مع إطار ومحرك وعلبة تروس فقط. هذه الخصائص جعلت هايلكس مشهورة أيضاً في أحد المعارك قبل 30 عاماً. في عام فاصلة 1987 في أفريقيا كان هناك ما يسمى واحدة من أفقر دول العالم تشاد. ثم الزعيم الليبي القذافي أراد التورط في هذا البلد الصغير. بغض النظر عن أي شكل من الأشكال، ليبيا سحقت تشاد. كما كانت السيادة السابقة لتشاد، أعطت فرنسا تشاد 400 شاحنة بيك أب وعدد من صواريخ ميلانو المضادة للدبابات. ونتيجة لذلك في المواجهة الأولى خسر الجيش الليبي 92 من 100 دبابة من طراز فاصلة T شرطة 55 و33 من 50 مركبة مدرعة وحوالي 800 من أصل أفغندي، والباقي تم أسرهم بشكل أساسي. بينما فقد الجانب التشادي عشرات فقط من 2000 جندي وفق ال3 شاحنات الصغيرة. وفي المواجهة الثانية بعد شهرين خسرت ليبيا 11 دبابة و18 مدفعية و380 جنديا حتى عندما كانت جاهزة. استفادت تشاد من النصر للمتابعة وفجرت 250 مركبة مدرعة في قاعدة وادي دومو الجوية، وتم الاستيلاء على 30 طائرة. وعرفت هذه الحرب لاحقا باسم حرب تويوتا، وأصبحت تويوتا هيلوكس المركبة القتالية القياسية للمتمردين في جميع أنحاء العالم. ونوعية هيلاكس موثوقة بالفعل، ولكن تجربة ولادته لم تكن كما تخيلنا صارمة للغاية. في عام فاصلة 1968 أراد رئيس تويوتا المعين حديثاً إيجي تويودا بناء شاحنة صغيرة زراعية مدمجة راقية وفاخرة. كان تحديد المواقع. هناك نقص في الاسم المناسب. أليست الراقية فاصلة هي وليست الفاخرة فاصلة لكشري؟ لذلك يتم وضع الكلمتين معاً وتسمى هيلوكس. في عام فاصلة 1967 استفادت تويوتا من فرصة الاستحواذ على حصة 5% في هينهينو التي لديها خبرة في إنتاج الشاحنات والحافلات، ثم دخلت حيز إنتاج هيلوكس بسرعة. كان الجيل الأول من هيلوكس نموذجاً بقاعدة عجلات قصيرة مجهزاً بمحرك سعة 1.5 لتر 2R ويمكنه الجلوس 3 شخصياً فقط. من عام 1973 إلى عام فاصلة 1974 تمت زيادة إزاحة محرك هيلوكس من الجيل الثاني إلى 2 لتر.
كما تمت زيادة القوة إلى 109 حصان، ومقصورة خلفية بطول 2.25 متر تم توفيره. ومنذ ذلك الحين تغلغلت هيلوكس في قلوب المستهلكين الأمريكيين. من عام 1975 إلى عام 1978 الجيل الثالث المصمم حديثاً من هيلكس مقارنة بالجيلين السابقين من الموديلات. من أجل الحصول على المزيد من القوة الحصانية ضحت تويوتا بقوة 8 حصان، واستخدمت محركاً كبيراً الإزاحة مع عزم دوران أكبر، وكان مزوداً بناقل حركة يدوي ب5 سرعات. وبحلول سبتمبر 1977 خرجت شاحنة البيك أب رقم 1 مليون من تويوتا في الولايات المتحدة من خط الإنتاج. لقد رسخت هيلكس مكانتها في سوق سيارات البيك أب المدمجة في العالم من خلال المبيعات. في عام 1979 ظهر الجيل الرابع من هيلكس لأول مرة. تم اعتماد محرك الديزل من سلسلة لأول مرة من قبل تويوتا. تم استبدال هذا الجيل بنظام تعليق أمامي أكثر متانة للجسر الصلب الربيعي. وأدت حرب الشرق الأوسط الرابعة في عام 1973 إلى أزمة النفط. كانت هناك أزمة في الاقتصاد الياباني، فقد تويوتا خالفت الاتجاه. استخدم هيلكس موارده المحدودة، حصل على أكبر قوة مصدرة إلى الخارج. في السنوات الأربع من عام 1972 إلى عام 1976 أنتجت تويوتا 10 ملايين سيارة. في التسعينيات اندلعت أزمة العملة في آسيا، وتدهور الاقتصاد الصناعي الحقيقي في اليابان بشكل خطير. وتم تطوير 3 نماذج من نماذج الأدوات تحت قيادة شركة تويوتا في تايلاند، بما في ذلك الجيل السابع من هيلوكس التي استخدم تكاليف إنتاج أقل وصنع شاحنة بيك أب عالية الجودة أكثر تطوراً لتلبية متطلبات البلدان المختلفة من حيث التكلفة. تدفقت ملايين الطلبات. نجت تويوتا من أزمة العملة بأمان النقطة في عام 2015. طلبت الولايات المتحدة من الشركات اليابانية المساعدة في التحقيق لماذا تمتلك داعش عدداً كبيراً من سيارات تويوتا. في الفيديو الدعائي عبر الإنترنت الذي إصدرته الدولة الإسلامية، ظهر معدل ظهور لسيارات تويوتا هيلوكس أو سيارة الدفع الرباعي لاند كروزر لديها معدل ظهور مرتفع. ومسلح الدولة الإسلامية الذين يحملون مدافع رشاشة ويركبون هاتين السيارتين ويقومون بدوريات في الشوارع مع علم الدولة الإسلامية أمر شائع جدا. في العرض العسكري في يوم النصر لروسيا في عام 2018 كشف الجيش النقاب عن سيارة تويوتا هيلوكس كواحدة من ميزاتها الرئيسية، مدعياً أن هذا هو أكبر جاذبية لهذا العرض العسكري. يمكننا أن نتخيل العادات الشعبية القوية للأمة الثلاثية الروسية، لكن لديها حب خاص لهذه الشاحنة الصغيرة، وهو ما يكفي لمعرفة مدى جاذبية هيلكس. بشكل عام، تتمتع تويوتا هيلكس بجلد سميك وقوة قوية وسعر رخيص وسقف مرتفع لمساحة التعديل. لقد حازت على حب المسلحين وحتى المدنيين في جميع أنحاء العالم، وهو ما يكفي لرؤية تميزها. لذا، هل ترغب في الحصول على مثل هذه الشاحنة الصغيرة؟